السلام عليكم. غنهضر على داك الدوفوار اللي درنا هنا في لي ستاتيستيك، ولكن غناخد غير واحد ليكزامبل بسيط غير كيفاش تخدموا، يعني كيفاش ديروا الدياغرام اون باتون، كيفاش ديروا لو دياغرام سيركولير. الا خديت غير دي زيكزامبل، مثلا خدينا هنايا 5، هادو لي بوين، هادو لي دوني، هادو يعني 3 2 5 4 8 1 2 3 مثلا هناك 1 2 3 4 5 6 7 8 9، نزيد واحد غير نزيدها وصافي 5. هادو دابا لي دوني اللي عندي. بغيت ندير ان طابلو. اول حاجه هاد لو طابلو اش كندير فيه؟ كندير فيه لي فالور، يعني هاد لي فالور اللي عندي، وليفيكتيف. شنو هو ليفيكتيف؟ هو لو نومبر. مثلا كنبدا بلا فالور لا بلو بتيت، يعني اصغر وحده هي واحد. شحال عندي هنا من واحد؟ شكون اللي تابع واحد؟ دو. شحال من دو عندي؟ ان دو، عندي جوج. تلاتة، شحال من تلاتة عندي؟ واحد جوج دو. كاتر، كاين ان. سانك، ان دو تخوا. اي اونفان معندناش سيس، معندناش سات، عندنا ويت ان. مزيان. اول حاجه كنديرها مع راسي باش نعرف بلي الطابلو هو هذاك ليفيكتيف طوطال، يعني لو نومبر. قلنا 1 2 3 4 5 6 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كنحسب واش عندي 10 هنا. 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك داكشي هو هذاك. كنجي دابا لو دياغرام اون باتون. هنا طلبوا مني بعدا كالكولي لو بورسونتاج. غندير لو بورسونتاج. الله يرضي عليكم، لو بورسونتاج كيفاش كنديرو؟ باش نوريكم الطريقه. بورسونتاج، لو بورسونتاج هاد ليفيكتيف توتال، يعني ما غنبدا بهادي. ليفيكتيف توتال شحال هو؟ 10. 10 كتعطيني 100%، حيت كنخدم على البورسونتاج يعني غنخدم 100%. لا فالور 1، لا فالور 1 عندها ليفيكتيف 1. هاد 1 هادي شحال كتمثل؟ كتمثل اكس. كنمشي نحسب اكس ايكالا 1 فوا 100 سيغ 10، هي 10%. دونك كنجي نحط هنايا 10%. كنمشي عاوتاني ليفيكتيف 2، عندها 2 كنبدل هنا 1 ب 2. هادي 2 كنبدلها هنا نحطها هنا. هنا 1 كنبدلو كنحطو هنا. 3 كنبدلها هنا، وكنبقى نحسب حتى كنلقى لي بورسونتاج كاملين. وهاد لي بورسونتاج عاوتاني كنجمعهم خصهم يعطيني 100%. هذا لي بورسونتاج. كنجي لا كيسيون 3، غنرجع لي زونغل، غنرجع ليهم ابخي. نهضر غير على لو دياغرام اون باتون. لو دياغرام اون باتون الله يرضي عليكم، كندير لي فالور هنا، وهنا لي زيفيكتيف. يعني لي فالور هنا غادي مثلا 0 1 2 3 4 5 6 7 8. حيت انا عندي غير 8. وكنبدا ديك الساعه هنا كاين مثلا على حسب شنو مسلكني 1 2 3، يعني 3 هي اللي كاع عندي بزاف. دونك كنبدا بلا فالور 1. عندي 1 كندير غير هكا حتى لهنا ونحبس. لا فالور 2 عندي 2 كنجي حتى لهنا ونحبس. لا فالور 3 عندي 2 هكا كنحبس. لا فالور 4 1 كنجي حتى ل 1 ونحبس. لا فالور 5 عندي 3، اذا كنطلع حتى ل 3 ونحبس. 8 6 و 7 ما كاينينش. 8 عندي 1 كنطلع حتى ل 1 ونحبس. هذا هو لو دياغرام اون باتون. دابا لو دياغرام اللي حصلتو فيه بزاف هو لو دياغرام سيركولير. كاين اللي مشى حسبو بلي بورسونتاج. واش لي بورسونتاج باش غنقيس الزوايا؟ راه لو دياغرام سيركولير يعني كندير على شكل دائري. يعني ها هو لو سيركل، ها لو سونتر ديالو، ها لو غايون كتاخدو كيما بغيتي. ولكن شنو غدير من بعد؟ كيفاش غتقسم هادو كاملين هنا؟ اذا خصني لي زونغل، وهاد لي زونغل عاوتاني نزيد واحد الخانه هنايا ديال لي زونغل، غير باش نعطيكم عاوتاني اكزومبل كيفاش تخدموا. مثلا هنايا ليفيكتيف 1، ليفيكتيف توتال هو 10. يعني مجموع هنا الزوايا كيعطيوني 360 360 دوغري. وحيت بغيت الدائره كلها 1 كتعطيني اكس.
x égale à 300 كنكتب x égale à 360 fois 1 divisé par 10 هي 36 دوغري. كنهز المنقاله وكنعبر 36 درجه. هاني مثلا عبرتها هي هادي، يعني هنا ليفيكتيف 2. كنرجع للاخر، الاخر عاوتاني غنبدل 2 هنايا 2 360 في جوج، دونك على 10 هي 36 في جوج هي 72 درجه. دونك باردون كنحط هنا 72 دوغري. كنبدا من هنا عاوتاني نحط المنقاله هنا كنعبر 72 درجه، وكنبقى غادي حتى كنكمل هادو كاملين. يعني المجموع ديال لي زونغل عاوتاني خصها يعطيك 360. بغيت نهضر على واحد ليكزارسيس اخر اللي كانوا فيه اخطاء. واحد ليكزارسيس اللي هو واحد لاختيكل كيدير 260 درهم. ونشوفوا شنو واقع. 260 درهم باردون، نقصوا منه زادوا فيه اون اوغمونط سون بري دو 15%، وعاودوا نقصوا منه 15%. والسؤال المطروح اللي شحال من واحد فيكم بشنو غيقول؟ بلي زادوا 15 ونقصوا 15 يعني ما وقع والو، غيبقى ب 260. ولكن هذا خطا. قال لك كيلي سون بري ولا لو نوفو بري. انا ما غاديش نقول لك بحال نشوف نزيدو بعدا 15% اون ولا ريغل دو 3 راه كافيه باش تفك لي هاد المشاكل. 260 représente 100%. X représente 15%. Donc, X est égal à 15. وديما كنجوستيفيو لا عليكم، كاين اللي غير كيجي كيحط لك لو ريزولطا هنا ديفيزي بار 100 est égal. دونك 26 في 10 هي 260 زيد عليها 130 هي 390 كنظن. دونك هي 3900 ديفيزي بار 100 هي 39 درهم، يعني تزادت فيه 39 درهم. هاد 39 درهم واش هو الثمن ديالو؟ كاين اللي كيجي كيقول لك لا راه يلاه زدتي 39 درهم شحال غيولي عنده؟ الوغ 260 plus 39 est égal à 299. هذا الثمن اللي ولا عندهم اللي زدنا ليه 15%. هنا دابا شنو غادي نديرو؟ خصنا نعاودو نقصو 15%. اوننا كنجي عاوتاني نقص 15%. دابا شحال ولا عندي كيدير؟ ما بقاش كيولي عندي 260 ولا عندي 299 كتعطينا 100%. X représente 15%. هنا دابا قالوا لك اون لو بيس، يعني نقصنا دابا عاوتاني خفضنا ب 15%. دونك هاد اكس هادي شحال كتساوي؟ ايتيكال 299 هادي في هادي فوا 15 ديفيزي بحال الكروه، حيت كاين دابا كيتلف ديما بحال الكروه، هذا في هذا على هذا ديفيزي باغ 100 ايتيكال 44. دونك 44,85. واش هذا هو البري الجديد؟ لا، هادشي غير داكشي اللي نقصنا. يعني خصنا دابا هاد 299 داك الثمن نحيدو منو ديك 84. الوغ دابا هذا هو لو نوفو بري دابا ملي زدنا ونقصنا. دونك باغ كونسيكون وبالتالي لو نوفو بري est 299 moins 44,85 est égal à 254,15 درهم. إلا راه حطو راه كان ماشي هو الثمن اللي كان عندنا في الاول. دونك لا نرجع لكم شنو بغيتكم من هادشي، ماشي غير تشوفوا تزاد 30 ونقصت 30 راه هي زيرو، لا. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.